موجودين في معرض أوريجن الذكي لإطلاق جهاز سامسونج جالاكسي S10 series الجديد. طبعا بحب أحكي على الشراكة طويلة مع شركائنا بشركة سامسونج اللي تمتد لفترة طويلة، بصفتهم هن من أهم الشركات في قطاع التكنولوجيا. اليوم هذا الجهاز هو عبارة عن ميزاته كتير حلوة، وبدعوكم الكل انه يجربوا ويجي على معارضنا لاستخدامه. طبعا جهاز متوفر باغلب معارض شركة اورنج، وموجود بخصومات كتير كبيرة للخطوط الخلوية المدفوعة لاحقا. فبتمنى تزورونا وتشوفوا ميزات هذا الجهاز، وشكرا لكم.